لو حضرتك قاعده بتصلي وكنتي بتصلي بسرعه وبعدين شفتي بعينيكي كده لمحتي ان في حد دخل، فتقعدي بقى بسم الله الرحمن الرحيم. احنا كده بنعمل ايه؟ بنمثل. هل انت فعلا بتصلي ودي طبيعتك في الصلاه، ولا انت لما شفتي حد داخل فحبيتي بقى تتمنظري قدامه بالعباده؟ ده انا بعبد ربنا، ملهاش علاقه، يعني مش هاخد حسنات، دي كبيره من الكبائر. ليه؟ عشان انت ما كنتيش بتعمليها خالصه لوجه الله الكريم. امال بتعمليها عشان ايه؟ عشان الناس تتفرج عليا، عشان الناس تقول ان انا صوامه، عشان الناس تقول عليا ان انا واو طريقتها تحفه، عشان الناس تقول انها بتصلي تجنن، عشان الناس تقول لبسها حلو، عشان الناس. لكن احنا مش بنعمل ده عشان انا فعلا عايزه رضاك انت بس. يا رب تقبل، بس يا رب تقبلها. اوكي؟